انا القرفه، الطراوه ديالي كتفكر في الدفيات القديمة، حضوري هادئ ولكن كيبدل الجو كامل. انا الكوزه، الطعم ديالي عميق وغامض، ما كنحتاجش كمية كبيرة باش نبين القيمة ديالي، غير حكه صغيرة وكنطلق السر ديالي. انا القرنفل، صغير ولكن الطعم ديالي قوي وعميق، غير حبه واحدة مني وكنفرض الحضور ديالي. انا فيا السخونيه وفيا العلاج، وما كنرضاش نكون غير زينة. انا قزبر حبه، خفيف ولكن حاضر، كنزيد لمسه عطريه كتكمل الكمون بلا ما نغلب عليه، معايا التوازن كيكون طبيعي وسهل. انا البزار، صغير في الحجم ولكن قوي في التأثير، غير رشه مني ونقلب الطعم كامل، ما كنظهرش بزاف ولكن الحضور ديالي كيبان من اول لقمة. معايا الماكلة كتفيق وتعيش. انا المعدنوس، اللمسة الاخيرة اللي كتفرح العين قبل الفم، كنعش الشكل والطعم في ان واحد، معايا كل طبق كيبان حي ومشرق. انا كنور، مكعب صغير ولكن نكهتي كبيرة، غير ندوب في الماء ونطلق القوة ديالي كاملة. كنجمع الطعم في ثواني وكنعطي للماكله عمق ما كانش فيها. انا الكمون، النكهة العميقة اللي كتثبت الطعم، ما كنكونش صاخب ولكن التاثير ديالي كيبقى، غير شوية مني وكنعطي للماكله روح دافئه ما كتنسى. انا ماشي غير لون اصفر في الماكلة، انا كنقي، كنقوي وكنعطي الحياة. حطيتي غير شوية مني وكيولي الطياب عنده روح وقيمه. واش غير للون جيت انا ماشي ديكور فوق الطياب. انا كنزيد الحرارة وكنحيي النكهة، الا حطيتي غير شوية راه ضيعتي القصة كاملة.